السلام عليكم الخوت، بخير هانيين، اموركم مزيان، كلشي بخير. نقدموا لكم هاد الماكينة ديال ال faucheur مع جوج les étagères ديال الجنيبات اللي بالنسبة كاينه وحده ديال الملونة وحده ديال البيضاء، وكاين هذوك les étagères عندها. اللي بغى هنا بالنسبة للناس ديال فاس كيخدموا ديك بونه بزاف، يعني يمكن دابا هاد les étagères يمكن تستغلهم بزاف ديال الحوايج. دابا هنايا كاينين فاس، بالنسبة هنا كاين فاس كيخدموا بونه بزاف. بونه هنا يمكن له فين يدير الميزان ديالو. كنصاوبوا واحد اللعيبة بحال هذيك ديال الصوفه، واحد البلاصة فين كتحط هنا الميزان، ديك ساهله ماشي شي حاجة كبيرة، اي soudeur يصوبها. هذه بالنسبة اللي بغى يدير بونه، واللي ما بغاش يدير بونه كيخدمها الزريعه وكاوكاو، الزريعه وكاوكاو اولا بيمويات اولا بزاف د الحوايج، بزاف ما يدار، بزاف ما يدار. المهم اي حاجة يمكن لك تستغل. المهم هاد les étagères خدامين 100% بزاف د الحاجات، اي حاجة. اما بالنسبة للبونه كدير واحد هنايا واحد الطبيله فين كتحط الميزان ديالك، او كتخدم كدير كريطينه هنا وكريطينه هنايا، اولا كرطونه غير في هاد الجهة الفوقانيه، ولا الثانية دير فيها شي بيمويات ولا شي حاجة. بالنسبة لهنا الخوت، يعني هذه بالنسبة للناس فاس هنايا، بالنسبة يعني خارج فاس يعني بزاف بزاف ما يدار بزاف. يعني الناس ديال اللي كيبغيو يديروا المدارس دابا ان شاء الله دابا كلشي تبارك الله كلشي خدام على راسو، كيمشيو للمدارس كيحفظوا ديك السويعات اللي كيخرجوا فيها الدراري. الدراري دابا المدرسة راه كيخرجوا يعني تقريبا واحد 4 المرات في النهار ولا 3، كل groupe وفوق شحال كيقرا، كل groupe شحال كيقرا، كيقضيو معاهم الناس الخير، كيقضيو معاهم الغرض، الكوليجات في المدارس في اي بلاصة. بالنسبة يعني فاش كتسالي المدارس يمكن لك تمشي للسويقه، يعني دير بها السواق عاوتاني، احياء شعبية اولا في السوق اسبوعي اولا فيما بغيت. يعني مشروع ناضي الخوت، اللي بغى يتوكل على الله راه هذا راه يعني كيخدم في الصيف، كيخدم في الشتاء، كيخدم في اي وقت اي ساعة، بلا ما تقلب على خدمة ولا بالنسبة لك كانت عندك الخدمة وكتخرج مع العشية، هذه حتى العشية بنادم يخرج يسترزق الله على راسو. يعني هذا المشاريع هذا الحمد لله راني خدام. بالنسبة اللي ما كيقول لك ما لقاش الخدمة، الخدمة فين هي موجودة، مشاريع كتحط في فليساتك وكتدخل المصروف، كتدخل الفلوس، يعني ماشي كتحط الفلوس وما تدخلش، هذا راه كتحط فيه الفلوس وكتدخل الفلوس، يعني كتسمى مشروع الخواص اللي بغى يخدم على راسو، اللي بغى يتوكل على راسو. وبنادم اي واحد اللي بغى يدير شي مشروع يتوكل على اللي خلقنا، ربي هو اللي كيخلق، هو اللي كيرزق، هو اللي كيدير اي حاجة، هو اللي قادر على اي حاجة. وكاين اللي بنادم كيتردد كيقول لك انا نقدر نشري هاد ال pièce هادي وما تخدمليش، يعني كيقول لك ندير هاد المشروع هذا وما يخدمليش. هذه راه فكرة غلطه الخوت. بنادم اللي بغى يتوكل على الله راه كيتوكل على الله، ربي هو اللي كيرزق. حنا بيدينا راه ما قبضناش ودخلنا لهاد ال domaine هذا، حنا ما عرفناش يعني واش غيتباعوا لنا هاد الكرارات ولا ما يتباعوش، ولكن راه كلشي كاين، كل حاجة وراه كل فول وعنده كيالو كما كيقولوا الخوت بهذا المعنى هذا، فهمتي. هاد المشاريع هادو يعني راه كاين الناس اللي كيتوكلوا على الله وكيخدموا بهم موجودين، هادشي اللي كاين. غير كنوصل ال message لدوك الناس اللي كيقول لك انا نقدر، شحال من واحد كيتصل بيا كيقول لي واش تخدم لي ولا ما تخدمليش، ما نعرف واش يقدر يخدم لي هذا المشروع ولا ما يخدمليش. ربي هو اللي كيرزق اخوتي، وبلا ما نقويو الهضرة بزاف والشرح بزاف، اللي بغى يتوكل على الله راه هادشي اللي كاين. بالنسبة للتوصيل راه كاين جميع المدن في المغرب كامل. بالنسبة لل démontage راه كديمونطا ال pièce، الفيترينا كتحيد بوحديتها، الصندوقه بوحديتها، الرويط كيتحيدوا بوحديتهم. والداخل اخوتي راه ما كنخدموش كنخدموا بالطوله. هي اخوتي الطولة والتصيورات تبارك الله، شوف كيفاش داير الناصحين، الطبلة خشب من فوق الطولة، الحيوط كاملين الطولة اخوتي. هادشي اللي غادي نقدر، وانايا ما غاديش نهضر على واحد اخر، الا كان هو كيهضر عليا، اي واحد كيهضر عليا انا كنهضر على راسي وكنهضر على الخدمة اللي كندير انايا. اللي بغى، وكل واحد وعنده بلاكتو في دارو كما كيقولوا، كل واحد عنده بلاكتو في دارو. وكل واحد هو عارف الخدمة ديالو شنو كيخدم. كاين بعض شي بعضين الله يهديهم، انا ما نهضر حتى على شي واحد، واللي يسهل على اي واحد ولا يقوي حسادنا. هادشي اللي غادي نقول لكم الخوت. وحنايا كنخدموا الحمد لله، الخدمة كنخدموها بنيتنا وما كنغشوا حتى شي واحد، حيت كيجي كيحط رزقو هنايا، كيحط فلوسو هنا. اللي علينا كنديروا خدمة نقية ومزيانه. هادشي اللي كاين. نتيستي لكم هادشي هذا. هاد الموطور ها هو كيدور والريقل داكشي مريقل، العافية ديالها هادي. شحال من واحد كيجيب له والله دابا كنخدموا بجوج باتريات وجوج بوطات. لا خوتي، هادي راه غير بوطه وحده، بوطه وحده ها هي فين هي، و batterie واحد ها هي ال plus وال moins. راه شحال من واحد كيسولني كيقول لي جوج فيترينات خصك جوج باتريات جوج بوطات. لا، هاد راه فكرة غلطه، غير بوطه وحده، غير batterie واحد. وال batterie ماشي ضروري يكون جديد، واخا يكون غير bonne occasion ديال الطوموبيل يخدمها. هادي بوحديتها عاوتاني، هاي نتيستي لكم هادشي كل حاجة وبوحديتها. هاي دابا هادي غنتحكم فيها من هنايا. راه كنشرح للناس، راه شحال من واحد راه كاين اللي كيعرف وكاين اللي فاهم وكاين اللي ما كيفهمش، يعني كنزيدو نشرحو اكثر للناس اللي ما فاهمينش. هادي ها هي كتحكم فيها من هنايا. دابا هادي غنخدمها بوحديتها ونشعل العافية لهادي بوحديتها مثلا، ياك مثلا بغينا نخدمو هادو بجوج، هادي عاوتاني حتى هي نخدمها حتى هي. هاي كلهم كنتحكمو فيهم، كل حاجة وكنتحكمو فيها من جهة واحدة. هاي دابا هادي الطفايه ديالها، هاي هادي عاوتاني الغاز، ها هو الغاز ديالها. هادي عاوتاني كنتحكمو فيها من هنايا، الروبيني ديالها، كل حاجة عندها الروبيني ديالها. بالنسبة للضو ها هو الضو، ها هو الضو الخوت، الضو ها هو كاين جوج جهات، كل فيترينا عندها الجهة ديالها. غادي نشعلو ها الضو ديالها. ملي كتبغي تخوي كتهبط هادي كتهبط لتحت. نعم اسيدي، هاد الغطايه كتشد بالهنده الفوق هكا وكتخوي الدرا ديالك وترجع هادي تطلع لبلاصتها. ساهل داكشي. ملي كتبغي دير تغسلها كتفتح هاد السميطه هادي، كتحيد الكاميله وكدير. المهم ندخلوا الفيديوهات ديالي الاخرى راه هادو فيهم الشرح كاملين. هادشي اللي كاين باش ما نقويش عليكم الشرح بزاف. وهذا flexible اخوتي، ها هو يا d'origine. هادشي اللي كاين الخوت. المهم انا كنشرح لكم الخدمة ديالي، وانا ما نهضر حتى على شي واحد، وكل واحد اللي يسهل عليه واللي بغى يهضر عليا مرحبا به. انا ما كنحارب حتى شي واحد، اللي بغى يحاربني مرحبا، الرزاق هو الله. هادشي اللي كاين الخوت. شحال من واحد كيبغي المهم كيخيبوا لنا الصنعة ديالنا، ولكن حنا ما نخيبوا لهمش الصنعة ديالهم. الدنيا هنا كل واحد يخلصوا الله واللي يقوي حسادنا الخوت. هادشي اللي غادي نقدر نقول لكم. المهم اللي بغى يتوكل على الله مرحبا به. نمرة التليفون كنخليها لكم في صندوق الوصف، وكنخليها في الشاشة، نخليها في جوج، وراه فيها الواتساب اللي بغى يدخل، ونصيفط لكم الموديلات تشوفوا مع راسكم اي موديل نخدموه. ولا بغيتو شي حاجة، خصي شي حاجة بغيتو تصوبوها نتوما، شي موديل جديد كنصوبوا اي حاجة كما كان النوع ديالها. هادشي اللي كاين الخوت. اللي بغى يتواصل معنا مرحبا به. التوصيل راه كاين جميع المدن في المغرب كامل. يلا خوتي السلام عليكم.